الصداع اللي بعد كده اسمه صداع شخير. يعني ايه شخير؟ يعني مناخيره تعبانه وهو نايم فاتح بقه. طب هل في واحد ممكن يشخر وهو ما عندوش مشكله في مناخيره؟ ازاي الكلام ده؟ عندنا حاجه اسمها نيزوفيرنكس، خلي بالك معايا وانت ماشي من هنا من مناخيرك لغايه ما توصل للحنجره، ده اسمه نيزوفيرنكس. والنيزوفيرنكس 3 مناطق، يعني منطقه ورا منطقه ورا منطقه. فلو انك انت عندك ضيق في هذه المنطقه في اي حته من دول او التهابات يعمل الشخير. في ناس ما بيجيلهاش شخير الا لما بتتعب قوي، يعني تعب جدا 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 فهو نايم تلاقي الحاجات دي قفلت على بعض وبيشخر، انما هو طبيعي ما بيشخرش. طيب في بعض زوجات كتيره لما بتتجوز تلاقي جوزها بيشخر جامد كده بتضطر تسيب له الاوضه وتمشي، ساعات مثلا تنام في الاوضه الثانيه. احنا قلنا سرير للزوج وسرير للزوجه وسرير للطفل وسرير للضيف. لو هي عندها سريرين هتنام على السرير الثاني، ما عندهاش يبقى هتنام على الكنبه، او لو هي قويه شويه هترمي جوزها ينام بره كده كويس. طب افرض ان هو نام بره وبيشخر برضه مش هتعرف تنام. طب اشمعنى هو اللي هيشخر؟ ما افرض ان هي اللي بتشخر. برافو ستابست. ايوه انا مش عارف انام هشيلها وارميها من البلكونه، طب انا عايز انام. ساعات ما بيبقاش اللي بيشخر معاك في البيت، ساعات بيشخر في الجيران، فانت سامع ان في شكمان مخروم زي بتاع العربيه. في بعض الشباب بيحب يخرم الشكمان ويبقى ماشي مش كده، هو الشكمان بتاعه مخروم اصلا، يعني هو بيشخر طول الليل، فهو خارم الشكمان بتاع العربيه عشان يعني يداري الشخير بتاعه. على اي حال المفروض يتعالج، والا الصداع بتاعه باطل، هيفضل طول النهار مصدع ما دام هو طول النهار طول الليل فاتح بقه. وطبعا هو فاتح بقه دبان وصراصير وناموس، كل مخلوقات الله بتخش. طب يا دكتور ايه سبب اصلا الشخير؟ تاني، الشخير له اسباب. السبب الاول ان مناخيره مسدوده خلاص، فهو بيضطر يتنفس من بقه. ربنا بيضيق له شويه الممرات الداخليه قبل ما توصل للحنجره عشان الهواء ما يخش السخن قوي يعني يبوظ له الدنيا. من رحمه ربنا ان الهواء يخش من هنا فيدفى شويه على بال ما يخش. طيب هو ما عندوش التهابات في الانف، بس مشكلته في النيزوفيرنكس، يعني في المنطقه ما بين المناخير والحنجره. ممكن المخده لو عاليه شويه؟ ممكن مخده عاليه، ممكن عنده مشكله نفسيه، ممكن بيترعب بالليل فبيفتح، يعني حاجات كتير قوي منها اسباب نفسيه واسباب عضويه. ساعات الناس التخينه الاوفر ويت غصب عنه الدهن بيكبس على يعني مراوح قلبه فبيقعد يشخر. على اي حال ايا كان السبب المفروض اروح اتعالج. طب مش عشان بس نفسي، يعني اتعالج مش عشان نفسي، اتعالج عشان اللي حواليا، لان بعد كده كلهم يا اما يطردوني بره يا اما هيسيبوا لي البيت كلهم ويمشوا. طيب في